دي مش أول مرة أشتغل فيها حارس أمن، لأني في الأصل شغال بقالي 5 سنين في الشغلانة دي تبع شركة أمن خاصة. وبطبيعة شغلي كل شوية بنمسك أماكن جديدة وبنروح أماكن مختلفة، عمارات، مصانع، مولات. محدش فينا بيقول الشغل لأ. بس لما وصلت مكان شغلي الجديد حسيت بقبضة غريبة مسكتني، رغم ان المفترض همسك في عمارة في الزمالك، يعني مكان راقي جدا ومريح لأقصى درجة. وصلت العمارة أنا والمشرف بتاعي، سلمت على زمايلي اللي ماسكين وردية النهار، واللي لقيت واحد منهم بيبصلي بصات غريبة جدا. ما بقتش فاهم دي نظرات شفقة ولا غضب ولا ايه. تجاهلت كل ده وبدأت أبص يمين وشمال عشان استكشف مكان شغلي الجديد. عمارة فخمة جدا جدا، كأنك قاعد في فندق 5 نجوم. المكان الخاص بالأمن فيه تلفزيون وغلاية للشاي وطفاية للسجاير، ولا كأنك قاعد في مكتبك في شركة كبيرة. بعد شوية وصل الاتنين اللي شغالين معايا واللي كانوا أقدم مني في المكان، سلمت عليهم وبدأت الوردية. كان الشغل بيبدأ من 8 بالليل ل8 الصبح، وعرفت ان الوردية كلها بتبقى نوم، لان السكان هنا متحفظين ومفيش اي قلق بعد الساعة 10. وعرفت ان النظام هنا ان كل واحد فينا بيقعد لوحده 4 ساعات شغل، والاتنين التانيين بيدخلوا يناموا في الأوضة اللي جوه. ولو حصل تفتيش، ودي حاجة نادرة جدا لو حصلت بالليل، بنصحي بعض. واتفقوا معايا ان همسك من 12 لحد 4 الفجر. دخلت اريح شوية في الأوضة اللي جوه وانا مبتسم ومنشكح جدا. ايه الدلع اللي من اول يوم ده؟ نمت شوية عشان اصحى على صوت زميلي واللي هو بيقولي ان الساعة 12 والمفروض استلم. قمت بسرعة، غسلت وشي وعملت كوباية شاي وولعت سجارة عشان افوق شوية، ودخل زميلي ينام. وسرحت انا بخيالي، كنت مثقف للعلم وبقرأ وبحب المعرفة جدا، بل وكنت ببني لنفسي آراء فلسفية، رغم ان اللي يشوفني يقول مجرد فرد أمن ما بيفهمش. وبدأت أفكر في الوضع الاجتماعي اللي يخلي ناس تسكن في المقابر وفي العشش، وناس تسكن في أبراج زي دي أقل شقة فيها 250 متر. فعلا صدق اللي قال الحياة دايما ظلمة، والعدل مش موجود غير عند الحكم العدل. ووسط شرودي سمعت تكة قفل الأسانسير. مين ده اللي طلب الأسانسير وهينزل دلوقتي؟ ما علينا. لقيت نفسي بتمشى ناحية الأسانسير وببص على المؤشر. المؤشر وقف عند الدور التاني، وفجأة سمعت صوت زعيق قوي. جسمي كله اتنفض وانا مش عارف المفروض اتصرف ازاي. بعد كده سمعت صوت خبط قوي في الأسانسير. طب اصحي زمايلي ولا اطلع في الأسانسير تاني للدور التاني اشوف في ايه؟ طب ما هو ممكن واحد بيتخانق مع مراته، يعني مش شغلتي خالص. ووسط تفكيري الصوت كله انتهى. رجعت مكاني وقررت اتجاهل الموضوع كله. قعدت على مكتب الامن ولقيت قدامي دفتر السكان. لقيت نفسي بفتش في الدفتر اما نشوف مين بقى اللي ساكن في الدور التاني. بصيت في الدفتر وكانت الصدمة. الدور الاول غير مسكون حاليا، الدور التاني غير مسكون حاليا، الدور التالت غير مسكون حاليا. ولقيت الدنيا بتدور بيا. امال مين اللي طلب الاسانسير في الدور التاني؟ حسيت وقتها بتنميل في راسي وعقلي واقف عن التفكير. حاولت اتجاهل الموضوع كله واتفرجت على التلفزيون شوية. وبعد شوية كان الوقت عدى وجيت الساعة 4. رحت اصحي زميلي التاني عشان يستلم. صحيته واستنيت لما فاق واتكلم شوية معاي، وبعدين حكيت له على اللي حصل وقلت له هو مين اللي ساكن في الدور التاني. بصله بقى وقتها بصة غريبة وحط ايده على كتفي وقال لو عايز تكمل في الشغلانة دي ما تسألش كتير وما تقربش من الدور ده خالص. يعني ايه اللي بتقوله ده؟ زي ما سمعت الشغلانة دي فلوسها حلوة قوي، وبتنزل لنا فلوس كتير قوي من السكان كل اول شهر غير قبضك، فلو عايز تكمل اعمل نفسك مش شايف حاجة. كلامه كان عجيب جدا، بس ما حبيتش من اول يوم ادخل في صدام معاه، ورحت انام وانا معرفتش انام خالص. في اليوم التاني وصلت في ميعادي وقررت اتناسى كل حاجة حصلت امبارح. وكالعادة دخلت انام، وعلى الساعة 12 صحيت عشان استلم ال4 ساعات بتوعي. ولعت سجارتي وعملت الشاي بتاعي، وبعد شوية اتنفض جسمي على صوت قفلة الاسانسير عشان يطلع. رحت وقفت قدامه ولقيته وقف في الدور التاني،
وسمعت صوته الزعيق تاني. الصوت كان بيتردد صدى بطريقة مخيفة، كأن في خناقة بين 100 شخص. وفجأة سمعت صوت صراخ رهيب وصوت طلقات. جسمي وقتها ركبه يجي 100 عفريت. جريت زي المجنون ناحية الأوضة اللي زمايلي نايمين فيها، صحتهم بسرعة وانا مفزوع وقلت لهم في حد بيقتل حد فوق. لقيت الاتنين بصولي بغضب، ولقيت واحد فيهم مسكني من رقبتي وقال لي هو انا مش قلتلك لو عايز تكمل في الشغلانة دي ما تسألش كتير وتعمل نفسك ولا سامع ولا شايف؟ بصت لهم بخوف وانا حاسس اني اتشليت، ولا عارف افكر ولا عارف اتكلم. خرجت من الأوضة وقعدت على المكتب وسبتهم، لأن تقريبا كنت هعمل معاهم خناقة من التوتر اللي أنا فيه. مسكت نفسي بالعافية وما بقتش فاهم أي حاجة. وعدت الليلة اللي حرقت فيها علبة سجاير كاملة. لما جه الصبح واحنا بنسلم الوردية، لقيت الاتنين بيعتذرولي وبيقولولي حاول تتجاهل اللي بيحصل يا محمد، خليك تكمل معانا وبلاش تحكي اللي بتسمعه لأي حد من السكان عشان مش هيحبوا وجودك لو حكيت. كنت حاسس ان هتجنن وقتها. رحت نمت شوية ورجعت من تاني للشغل. كان صعب اسيب الشغل دلوقتي، على الأقل الاقي شغل جديد. طلبت من زمايلي 2 يقعدوا واحد يرتاح، بس رفضوا وقالوا لي ده النظام هنا ولازم تتأقلم عليه. طب نغير الفترات، انا امسك مثلا من دلوقتي للساعة 12. برضو رفضوا رفض قاطع، ولقيت نفسي الساعة 12 بستلم الفترة بتاعتي. قعدت على المكتب مستني اللي بيحصل كل ليلة، وبالصدفة ببص في ضلفة المكتب لقيت دفاتر كتير قوي. فضلت ادور فيهم لحد ما لقيت دفاتر سكان قديمة. دورت كتير لحد ما لقيت اللي صدمني. الدور التاني، الفنانة ذكرى، زوجها رجل الأعمال أيمن السويدي. ذكرى مين؟ ذكرى اللي اتقتلت في شقتها من 3 سنين وقرأنا عنها في الجرايد. يا ليلة مش فايتة، هي كانت ساكنة هنا. ذكرى اللي اتقتلت ب21 طلقة. في اللحظة دي سمعت صوت قفل الأسانسير ورجع قلبي يتنفض من تاني. قربت من الأسانسير أسمع لقيت صوت خربشة غريبة، وبعدها صوت قطط مخيفة جدا. فضلت اشهق وقتها وقلبي بيتنفض بهستيريا. جسمي كله بيرتعش وانا حاسس برعب رهيب. وبعدها على طول بدأ صوت الزعيق من تاني، ووسط خوف ورعب لقيت نفسي بدون وعي بدخل الاسانسير التاني وبدوس رقم 2. وفوجئت بالكارثة اللي عملتها لما باب الاسانسير قفل وطلع بيا للدور التاني، واتفتح الباب ولقيت نفسي في دور ضلمة جدا. ريحة الموت كانت قوية قوي، حاسس اني دخلت في قلب المقابر مش دور في عمارة. خرجت من الاسانسير وانا لسه سامع صوت الزعيق اللي كان هدا شوية. ولعت الولاعة بتاعتي ومشيت شوية ناحية الشقة اللي جاي منها الصوت. ريحة الدور كانت غريبة وحاسس ان في 1000 عين بتراقبني. قربت من الشقة وانا مش عارف انا بعمل كده ليه. في اللحظة دي سمعت صوت صريخ جامد، واحدة ست كانت بتستغيث. في لحظة لقيت نفسي واقف في قلب شقة واسعة جدا، وقدام 2 رجالة و2 ستات. كنت هتجنن، انا ازاي هنا؟ انا فين؟ في اللحظة دي واحدة ست منهم صرخت، وشفت ناس لابسة اقنعة بيضربوها بالنار. وفي لحظة اتحول ضرب النار ناحية الكل، بس التركيز كان على الست اللي صرخت. جسمها وكأنه اتحول لمصفى. حتى لما وقعت فضلوا يضربوا بالنار لحد ما جسمها اتفرتك، ولقيت نفسي قدامي 4 جثث على الأرض والدم سايح منهم كلهم. فقدت السيطرة وقتها على جسمي وفضلت اتشنج وانا حاسس ان في حاجة ماسكة في رقبتي بعنف شديد كأني بتخنق. وفجأة لقيت الجثث دي بتصحى من تاني. 4 جثث شكلهم مخيف جدا والدم بيسيل منهم. نظراتهم كانت مفزعة وكلهم اتحركوا ناحيتي. كائن صوتهم مخيف وهم بيتحركوا، صوت وجع وألم. كان في حد بيحتضر قدامك وروحه وصلت للحلقوم. في اللحظة دي بس صرخت بأعلى صوت، ومع صرختي لقيت نفسي قدام باب الشقة في الضلمة. كنت ساند على الباب وفي ثانية حسيت بحاجة بتمسك في رجلي وصوت قطة غضبانة. نطيت من مكاني وجريت ناحية الأسانسير. دوست على الدور الأرضي وجسمي كله بيرتعش من الرعب. وقبل ما باب الأسانسير يقفل لمحت عيون شكلها مخيف في قلب الضلمة. ونزل الأسانسير للدور الأرضي، ووقعت على الأرض وأنا بشهق ومش قادرة أنطق بنص كلمة. ساعة كاملة وأنا عمالة أرتعش وأسناني تخبط في بعضها.
عملت قهوة وشربتها وولعت سجارة عشان اهدى شوية، ورجعت ادور في الدفاتر. الدور التاني، الفنانة ذكرى زوجها رجل الأعمال أيمن السويدي. الأقارب، محمد السويدي أخ لرجل الأعمال. ولقيت نفسي بقرر إن لازم أتصل بأخو القتيل وأقوله اللي بيحصل في الشقة، وده طبعا بعد ما قررت أسيب الشغلانة دي واللي يحصل يحصل. اتصلت بيه تاني يوم ورد عليا، عرفته بنفسه وحكيت له اللي حصل. معرفش أنا عملت كده ليه، بس نصحته إنه لازم يشغل قرآن في الشقة. وطبعا خبيت عليه تماما حكاية الناس اللي لابسين أقنعة دي. ولقيته طلب مني طلب غريب، قال له انه هيديني مبلغ محترم، بس لازم اشهد قدام الشرطة ان في صوت وحركة في الشقة عشان يطلع اذن بفتح الشقة من تاني، لان ممكن تكون الشقة بتتعرض لمحاولة سرقة. وده لان الشقة كانت متشمعة بالشمع الاحمر. رفضت كتير، بس هو ترجاني وقال لي ان دي مش اول شكوى، وان كان بتوع الامن بيسيبوا الشغل بسبب كل ده، وان السكان حتى بيسيبوا العمارة، وان ده هيخلي الصحافة تشم خبر، وهو مش عايز جدل على موت اخوه. حسيت انه امر انساني، وقررت اروح معاه وامر لله. وفعلا شاهدت ان في حركة، وشكين ان في حرامي بيدخل الشقة. طلع اذن ان النيابة بتفتيش الشقة، وفعلا جيت المباحث وفتحت الشقة. وقتها طلب مني محمد السويدي اكون معاهم بما اني الشاهد. ولقيت نفسي بعد يومين مع الشرطة وبنفتح الشقة، ورجعت ليا ذكريات رهيبة من تاني. واتفتح الشقة وشفت نفس الصالة اللي شفتها وانا واقف على الباب في الليلة اياها. كان في دم في كل مكان، وريحة الشقة رهيبة، ريحة الموت. ودخلنا أوضة النوم، ووسط صمتنا لرهبة المكان اتفتح شباك أوضة النوم بطريقة مخيفة جدا، واتنفضنا كلنا. ولما بص بتوع المعمل الجنائي للشباك اكتشفوا انه اتفتح من جوه مش من بره. يعني ببساطة احنا معانا عفاريت في المكان، ويمكن قرين الست اللي ماتت غدر في المكان. وقدم محمد السويدي طلب برفع الشمع الأحمر، وفعلا اتوافق عليه. وجاب اللي ينظف الشقة وشغلوا فيها قرآن في كل مكان. وبعد كام سنة وبعد كذا مزاد اتباعت فعلا الشقة، واختفت الأفعال المريبة كلها. بس أنا فضولي سأنا أجيب كل الجرايد اللي اتكلمت وقتها عن قتل الفنانة ذكرى، لأن مقتلها كان قضية رأي عام في الوقت ده. وأكتر حكاية كانت منتشرة وقتها الآتي: زوج غيور جدا كان بيغير على مراته، وافتعل معاها شجار ليلتها في الشقة، وكان معاهم مدير أعمالها وزوجته. وطبعا مع حتة الشجار طلع سلاحه وقتل التلاتة، وبعدها قتل نفسه. وده اللي شهدت به الخدامتين اللي طلب منهم يدخلوا اوضتهم وما يخرجوش خالص. رواية تانية قالت انه كان خسر كل فلوسه، ومع اول شجار قتل زوجته ومدير اعماله وزوجة مدير اعماله، وبعدها قتل نفسه. رواية تانية قالت انها طلبت منه يعمل فحوصات عشان كانت عايزة تخلف، وهو رفض واستهزأ بيها وحصل الشجار وقتلهم. رواية جديدة بتقول انه بعد سهرة رجع سكران وقتلهم وقتل نفسه، بس بعدها اتقال ان كانت عنده قرحة في المعدة وما كانش بيسكر اصلا. بس حتى لو كانت رواية من دول صحيحة، هل هيضرب زوجته ب21 طلقة؟ اصل دي طريقة قتل واحد بينتقم، مش واحد بيتخانق بس. وفين السلاح اللي هيشيل كل عدد الطلقات دي؟ لحد ما وقعت على جريدة من الجرايد اياهم، وقريت مقال مرعب اتقال ان لغز قتلها يقع بين شقين. اولا انها في حفلة ما قالت انها واجهت عقبات زي اللي واجهت الانبياء، وده اللي خلى جماعة من اياهم تستحل دمها ويقتلوها. ودي كانت الرواية الاضعف لان الازهر برأها وقتها. والرواية الاقوى ان سبب مقتلها كانت اغنية اللي هجمت فيها نظام دولة عربية بطريقة مخيفة، وده اللي خلاهم ينتقموا منها على اللي عملته. خاصة ان كلمات الاغنية كانت قاسية جدا، منها انها قالت حميها حراميها. وده اللي خلى الاغنية تشتهر بعد كده بعنوان الاغنية التي تسببت في مقتل ذكرى. في اللي قال ان جوزها قبض تمن قتلها وقتلها، بس لو ده حصل هيقتل نفسه ليه؟ ودي أقوى رواية اتقالت، وده اللي يفسر اختفاء تفاصيل كتير جدا في قضيتها الغريبة من نوعها، ويفسر فكرة قتل الزوج والروايات الغير منطقية دي كلها. حتى شهادة الخادمتين يقال إنها حصلت بعد التهديد،
دي كل الروايات اللي وصلت لها في لغز مقتل الفنانة ذكرى. وطبعا انا ما كملتش في المكان، وان كنت حبيت اوثق حكاية الغريبة في العمارة المخيفة دي. وبعد نشرها على احد مواقع الجريمة، تواصل معايا كاتب وقال لي انه عايز ينشر الحكاية عنده. بحثت باسم احمد محمود الشرقاوي، ولقيته بيكتب عن القضايا دي، وبعتله الحكاية عشان يكتب وينشرها عنده. الحكاية كلها حقيقية. هستنى تعليقاتكم وآرائكم فيها، وطبعا ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. وكان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.